بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسن الجميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على محمد. أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. اللهم صل على محمد. ولايتي لأمير النحل تكفيني عند الممات وتغسيلي، وتكفيني وطينتي عجنت من قبل تكويني بحب حيدر كيف النار تكويني. اللهم صل على محمد وآل محمد. قيل لي قل في علي مدحا ذكرها يخمد نارا موصدة، قلت لا أجرؤ في مدح امرئ حار ذو اللب إلى أن عبده، والوصي المصطفى والنبي المصطفى قال لنا ليلة المعراج لما صعد وضع الله على ظهري يدا فأحس القلب أن قد برد، وعلي واضع أقدامه في مكان وضع الله يداه. اللهم صل على لعلي وبنيه منزل عند أهل العقل سام لا ينال، خصه الرحمن من ألطافه بصفات هي ينبوع الكمال، فهو نفس المصطفى دون الورى، وهو صهر ووصي وهو آل، وأبو السبطين غلاب العدا وأخ للمصطفى من ذي الجلال. إذا شئت النجاة بيوم حشر فوالي في الورى أبا الحسين، فلو أن امرئ ما شاء صلى مجد الناس كان طول السنين، وقام الليل في غلس يناجي إلى أهل العرش يبكي بالرنين،
وصام الدهر حتى صار شنا وزكى المال من ذهب ثمين وحج البيت من فرض ونفل وزار رسول رب العالمين فلا ينفعه هذا الجهد إلا بحب المرتضى أبي الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أهواك يا خير الورى بعد النبي ألا تراني كم في هواك معذب أنا يا علي وكم أعاني لي في هواك شواهد كثر يكفي شاهداني بغضي عدوك واحد وهواي من يهواك ثاني لك يا علي مناقب كالشمس أوضح من عياني بك أكمل الدين الحنيف وأنت قسام الجنان كم غزوة لك خضتها وكتبت نصرك بالسنان منها النظير وخيبر وبها استقال الصاحبان رجعا بخيبة عاجزين والخوف من وصف الجبان. يا ابنة الصحراء قولي، هذا غزل لكن غزل في أمير المؤمنين. يا ابنة الصحراء قولي هل إلى وصلك حيلة أهلك العرب الكرام أتكونين بخيلة ألف القلب هواكم في لياليه الطويلة هزه الشوق إليكم فرأى الدنيا جميلة يا ابنة الصحراء يا أرض الغريين الجليلة فيك قبر للوصي المرتضى يحمي نزيلة ليلة عند علي قد تساوي ألف ليلة من يضاهي النجف الأشرف قدرا وفضيلة أنا أحببت عليا ليس في الحب سهولة. اللهم صل على محمد وعلى آله.